بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رزاق يا غني، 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 يا الله يا رزاق يا غني،
يا الله يا رزاق يا غني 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 يا الله يا رزاق يا غني
يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رزاق يا غني صدق الله العظيم.